100 درهم. غيزلان حبيبتي هذا داير 4800 درهم 96000 ريال. هذا 6500 درهم 130000 ريال. فيس كيبقى لكم دونك فوالا 5500 درهم 110000 ريال. هذا هنايا اللي محلول من هاد البليصه كيبقى لكم دونك ب 3900 درهم 78000 ريال. وهادو بثلاثه بيون 13700 درهم 1,074,000 ريال. هاد لاباك كيبقى لكم 3700 درهم 174,000 ريال. دونك كاين هاد لاباك كيبقى لكم هانتوما 5200 درهم هي 5200 درهم و بيان 520 اورو 520 اورو اللي هي 104,000 ريال. 5200 درهم و بيان 520 اورو ديال القدس 5200 درهم اللي هي 520 اورو. كاين هذا غافينيتي كيبقى لكم حتى هو 3800 درهم هي 76,000 ريال. 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو 76,000 ريال. كاين هاد لاباك ديال 3800 درهم هي 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو 76,000 ريال. 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو. وي 18 كرا فاطمه الزهراء فين كاينه بالضبط؟ حنا كاينين في مدينه فاس بالضبط في شارع الوفاء حي نرجس راه في مدينه فاس. شكرا حبيباتي انا نصيفط لك واتساب ميرسي. مرحبا الف مرحبا ما شيري. 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو. دونك كاين هاد لاباك الكبير ديال القدس 5900 درهم 118,000 ريال هي 5900 درهم 118,000 ريال هي 590 اورو اللي هي 590 اورو بيان 5900 درهم. فوالا 118,000 ريال. شناني كي دايره معرفتش كي دايره لا غورميت ميل امريكان كي دايره. واش ديجا انا لابسه عليكم هنا ولا شي سنيس لاختي في حدود 20,000. فاتحه بنيد 1000 درهم. وي حبيبتي موجودين دوزي غير الواتساب صيفطي لينا ميساج ومرحبا الف مرحبا. حنا العسري ميرسي بوغ لي كور. دونك 5900 درهم. كاين هذا اوسي هانتوما ديال 4000 درهم اللي هي 4000 درهم 80,000 ريال و بيان 400 اورو اللي هي 400 اورو اللي هي 80,000 ريال. 4000 درهم و بيان 400 اورو 4000 درهم 80,000 ريال. 4000 درهم بيان 400 اورو. شحال ديك براسلي اللي تحت مسمار اللي في يديك 20 كليف داير 6500 درهم 130,000 ريال. صراحه كلشي كيحمق تبارك الله عليكم. الله يبارك فيك امينه عدناني ميرسي. راويه حبيبتي كيف قلت 6500 درهم 130,000 ريال 20 كليف. دونك لا باك د مارياج هذا داير 4000 درهم هي 80,000 ريال. والله ما عرفت يا سينيات يا مخويا والله ما عرفت. دونك كاين هاد لا باك اوسي داير 3500 درهم اللي هي 70,000 ريال. 3500 درهم و بيان 350 اورو اللي هي 350 اورو 70,000 ريال اللي هي 3500 درهم و بيان 350 اورو. و كاين هاد لو ديرنيي باك تا هو رافينيتي ميلونجي ما بين الذهب الابيض والصفر ديال 3500 درهم 70,000 ريال. 3500 درهم و بيان 350 اورو 350 اورو اللي هي 70,000 ريال. 3500 درهم. كاين هاد لاباك هانتوما 3600 درهم 72,000 ريال. 3600 درهم بيان 360 اورو اللي هي 72,000 ريال. 3600 درهم. كاين هاد لاباك 3700 درهم هي 74,000 ريال. لميا قدادري حبيبتي العمله ديال الجزائر دينا العمله ديال الجزائر واقيلا. دونك 3700 درهم بيان 360 يورو اللي هي 370 اورو اللي هي 74,000 ريال. دونك فوالا فيس بيان سور ما فيهش كاع الحجر ابار هاد الحجره اللي هنا دايوغ راه ميمكنش يتعرف مغياج الا ما كانتش فيه الحجيره. دونك هذا فيس ثقيل البنات وصحيح ديال بصح وكيبقى لكم 3700 درهم 74,000 ريال هي 3700 درهم.
كاين هذا داير 3800 درهم اللي هي 76000 ريال. 3800 درهم اللي هي 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو دونك 76000 ريال. كاين هاد لاباك ديال 3800 درهم اللي هي 380 اورو 76000 ريال. 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو اللي هي 3800 درهم 76000 ريال. 3800 درهم و بيان 380 اورو. البحر الاسود هذه اللي لابسه لكم هنا كتبقى لكم 3300 درهم 66000 ريال. 3300 درهم بيان 330 اورو 3300 درهم اللي هي دونك فوالا 66000 ريال. هاد لاباغ ديال الصف داير 3900 درهم 78000 ريال. 3900 درهم بيان 380 اورو اللي هي 390 اورو واللي هي 78000 ريال. كاين هاد لاباغ داير 3200 درهم هي 3200 درهم بيان 320 اورو 320 اورو فوالا. كاين اوسي هاد لاباغ دونك بالنسبه لهاد لاباغ كيبقى لكم 2900 درهم. الله يبارك فيك مصطفى ميرسي خويا. ما بين 5000 درهم و 10000 درهم. سليمان حاجي قول لي عافاك سنيسلا زعما واش بغيتيها شي حاجه روميه ولا 20000 درهم ولا بلديه حيت قلتي لي زعما 20000 درهم دونك غاديباسي ل 10000 غادي نمشيو للناس اللي كبار شويه شي حاجه اللي حطاريه. دونك واش بغيتي شي حاجه ديال لويز ولا نوريك شي حاجه بلديه عافاك خلي ليا في كومونتير ونوريك اللي بغيتي. وي حبيبتي 18 كارات 18 كارات. دونك فبالنسبه لهاد لاباك داير 2900 درهم 2900 درهم بيان 280 اورو اللي 290 اورو اللي هي 58000 ريال. 2900 درهم. كاين هاد لاباك اوسي داير 2600 درهم 52000 ريال. 2600 درهم بيان 260 اورو. وكاين هاد لاباك اللي كيبقى لكم ب 2800 درهم 2800 درهم و بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56000 ريال. 2800 درهم و بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56000 ريال. 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو 56000 ريال. 2800 درهم ou bien 280 euros 280 euros اللي هي 56000 ريال. دونك غنوريكم لي سوليتير بور فيونسي. هانتوما شوفوا معايا كاين هاد لاباك ديال 2100 درهم 42000 ريال. غزال فريمون البنات تبارك الله كلشي زويناتكم الله يبارك فيك لطيفه. دونك هذا داير 2100 درهم 42000 ريال. شوفوا شحال حليلو شحال غزيول في اللبسه وكيبقى ب 2100 درهم بيان 200 يورو 210 اورو اللي هي 2100 درهم. دونك هانتوما 2100 درهم 2100 درهم هي 42000 ريال. ايه حبيبتي بوغ لانستون ما كاينينش مي الا بغيتي نجيبوها لك سور كوموند مرحبا. دونك 2100 درهم اللي هي 2100 درهم 42000 ريال. هانتوما 2100 درهم و بيان 200 يورو 210 اورو اللي هي 42000 ريال. 2100 درهم و بيان 200 يورو 210 اورو. كاين هاد لاباك ديال 2200 درهم اللي هي 2200 درهم بيان 220 اورو 220 اورو اللي هي 44000 ريال. 2200 درهم اللي هي 2200 درهم بيان 220 اورو فوالا. كاين هاد لاباك دونك هادو بور فيونسي كيجيو تري شيك 2300 درهم 46000 ريال هي 2300 درهم. 2300 درهم ou bien 230 euros 230 euros 46000 ريال. 2100 درهم 42000 ريال هي 2100 درهم ou bien 200 يورو 210 اورو فوالا. 42000 ريال. لو موديل ديالو تري شيك الناس غزال. جو بونس كو غادي شي حاجه تكون لي دايره اونيك
ماشي بحال هادوك اللي سامبل زعما اللي معروفين. لا ميم شوز بالنسبه لهذا 2400 درهم. الله يحفظك. ضرا خويا داك 2400 درهم و بيان 240 اورو. البيض اخويا الله يحن عليك راني واقف عليه. هذا اوسي ديال 2400 درهم 48000 ريال. ام يحيى ما قلتيليش شنو باغيه؟ قلتي لي سلام انا باغا جاوبيني عافاك. علاش ما تجاوبيش؟ ما قلتيليش شنو بغيتي؟ غزي الثمن عافاك. ام اياسي حبيبتي راه كنقول لكم حتى لي بري عافاك. خلي الثمن ديال بون بالنسبه لهاد السريتله اللي هنا دايره 13700 درهم 13700 درهم. سلمى ليان حبيبتي دايره 1,074,000 ريال. هادي ديال الاوتي 13700 درهم ب 1360 يورو. هاد لاباك 2400 درهم 48000 ريال. كاين هذا هانتوما 2300 درهم 2300 درهم و بيان 230 اورو 230 اورو اللي هي 2300 درهم 2300 درهم. دونك بالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 2100 درهم اوسي اللي هي 42000 ريال 2100 درهم و بيان 200 يورو 210 اورو اللي هي 2100 درهم 42000 ريال. وكاين هاد لاباك اللي كيبقى لكم ب 2000 درهم اللي هي 2000 درهم و بيان 200 اورو 200 اورو 40000 ريال 2000 درهم و بيان 200 اورو اللي هي 40000 ريال 2000 درهم. امين ام يحيى ميرسي بوكو ما شيري لي اختك الزين ديالي. دونك فوالا بالنسبه وخلاص اللي كنت ديجا لابسه لكم البنات هو هذا داير 3500 درهم هي 3500 درهم بيان 350 اورو اللي هي 70000 ريال. هذا اللي هنا حدا 2500 درهم اللي هي 50000 ريال 2500 درهم. هذا اللي لابسه لكم انا 2700 درهم 54000 ريال. براسلي كلو كيبقى لكم ب 4800 درهم اللي هي 96000 ريال. فين كليف 6500 درهم 130,000 ريال. و فيس كيبقى لكم 5500 درهم اللي هي 110,000 ريال. هذا 3900 درهم 78,000 ريال. سريتله 13700 درهم اللي هي 1,074,000 ريال. بالنسبه لهاد السنيزله دايره 1400 درهم 28,000 ريال. هذه 3300 درهم 66,000 ريال. وهاد لو كوليي لي بوك لا باغ ولا غورميت كاملين دايرين 24,500 درهم اللي هي 2,090,000 ريال. لو سوتوار ما نساويش كيبقى ب 9700 درهم اللي هي 194,000 ريال 9700 درهم ديال 960 يورو. عندنا لا باغ اللي في لو ميليو ديال 5000 درهم 5000 درهم اللي هي 100,000 ريال. كلو 1800 درهم. بيان سور غورميت خريشات 1900 درهم. ولا غورميت ديال حريم السلطان كتبقى ب 1800 درهم اللي هي 1800 درهم بيان 180 اورو. كلو كتبقى لكم 3300 درهم. بنانا 3300 درهم اوسي 66000 ريال. وهاد لا غورميت الحليل وزويونه اللي لابسه لكم هنايا دايره غير 700 درهم 700 درهم اللي هي 14000 ريال. ثمن جد مناسبه للناس. لا غورميت فراشه كتبقى لكم 3700 درهم 74,000 ريال. هذه اللي فيها هاد البتي كارو افيك واحد ليكس في الوسط كدير 3300 درهم اوسي 66000 ريال. ولا ديرنيير ديال الحصيره كتبقى لكم 15400 درهم اللي هي 1,108,000 ريال 15,400 درهم. دونك بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف فما تنساوش تدخلوا تابوناو في البيج فيسبوك ديالنا بجوريان باش اون فوا كنديروا لايف كتلكم اي نوتيفيكاسيون هكذا كتقدروا تشوفوا معنا كاع لي نوفوتي ديالنا. اما الناس اللي دائما متبعينا كنبغي نشكركم بزاف بزاف على التتبع ديالكم على الحب ديالكم على الوفاء ديالكم على لي كومونتير الزوينه ديالكم. كانوا هادو هما لي زارتيكل ديال هاد النهار على امل اللقاء بكم غدا ان شاء الله في لايف جديد مع دي زارتيكل جداد. كونوا في الموعد. السلام عليكم.